بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولي حق علي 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 يا ولي القلي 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 يا ولي
حق لي يا علي حق لي يا علي حق لي يا علي حق لي يا علي يا علي حق لي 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 يا علي حق لي. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. حق الله.